السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم معنا في نوفيل فيديو اوتوكاد. في لا فيديو تاع اليوم راح نتعلموا لي زوتي شونفران اي راكور اللي نلقاوهم لهنا. هام ليك في ديبي هنايا نلقى لي 3 عندي شونفران راكور اي فيزيوني ديكو. انا اليوم راح نحكي على لي دو زوتي شونفران اي راكور. بون وقتاش نيتيليزيو هاد لي دو زوتي هادو؟ بار اكزومبل عندي اون لين هكذا، اون لين عندي اون دوزيام لين هنايا. فوالا راني حايب دوكا نوريلي اونتر هاد لي دو لين بار سوا ان اونغل دروا هكذا، سوا بار ان غيون اللي انا سبيسيفي اون باك شحال لو ريون هذا شحال يكون فيه، سوا بار اون لين هكذا شونفران. دوك واش ندير كي نحب نوريلي اونتر هاد لي دو بار ان اونغل دروا 90، واش ندير؟ جو كليك على هذه شونفران. ابخي نقرا لتحت واش يقول لي سيليكسيوني لا بروميير لين، نسيليكسيوني لا بروميير. اون بعد واش يقول لي سيليكسيوني لا دوزيام لين، نزيد نجي سيليكسيوني هنايا ونشوف بلي راهم تروليا. فوالا ندير كونترول زد ونعاود نولي صح. دوكا راني حاب نسبيسيفي ان اونغل هنايا، بار اكزومبل مانيش حاب نديرها قبالة 90 دوغري. واش ندير؟ je clique هنايا على شونفران. après je clique E في le clavier E هكذا، يقول لي spécifier l'écart du chanfrein premier. هنا ندير l'écart تاعي، ندير par exemple 0,5. ok. après يقول لي spécifier l'écart du chanfrein deuxième، ندير par exemple 1. ok. on va spécifier la première ligne الاولى هذه، نزيد spécifier la deuxième ligne هذه ونشوف لا ليزون كيفاش راهي. هاي ليك كي نعود نشوف هاي ليك لا بروميير ديستونس 0,5 هذه هي، هاي ليك، ولا دوزيام ديستونس هاي ليك 1 متر. فوالا لو كان نحب نديرو ان اونغل دروا واش ندير؟ كونترول نعاود ندير هنايا شونفران. je clique le clavier à la E. ok. je spécifie l'écart du premier chanfrein, ندير 0. ok. نزيد ندير deuxième 0. ok. en fait je spécifie les deux lignes تاعي، la première et la deuxième. voilà je supprime هذا. voilà كما رانا نشوفو هكذا صح. هذا pour le premier. دوكا كي نحب تكون عندي اون لين بار اكزومبل ان سيركل، فوالا ان اونغل هنايا، واش ندير؟ ان ريون بلوتو. جو كليك على راكور. فوالا اون بعد يقول لي سيليكسيوني لا بروميير لو بروميي اوبجي هنايا. واش ندير؟ انا جو كليك في لو كلافي على ار. اوكي. après je sais نخير le rayon تاعي شحال فيه، ندير par exemple 1. je clique le clavier. ok. après je sélectionne les deux lignes تاعي، la première ligne et la deuxième ligne. voilà ونشوف le rayon تاعي كيفاش تخدم. نعاود par exemple نبدل au lieu ندير 1 متر ندير 0,5. ندير je clique هنايا على raccord. après je clique le clavier R. ok. spécifier le rayon, dire par exemple 0,5. ok. je spécifie les deux lignes. voilà نشوف بلي le rayon تاعي تبدل au lieu فيه 1 متر ولا فيه 0,5. je supprime le premier. j'espère la vidéo هذه تكون عجبتكم. اذا ما فهمتوش حاجه ولا نيمبورط كال لعبه هكذا خلوها لي في ان كومونتير. يعطيكم الصحه. ميرسي بوكو. السلام عليكم.